وهذه الكميشات، الكسوات تاع القبايليات تيزي وزو. المهم القبايليات نتاع الجزائريات، هذه هي عندنا لبسه كنكريوها للعرايسات. مرحبا بكم، les accessoires ديالها بكلشي كاملة مكموله، ما ناقصها حتى شي حاجه. Voilà. كما كتشوفوا. ما تجبدوناش نشرها، البنت قالت لكم الجزائر تيزي وزو. شوفوا البنات les accessoires كاملين عندهم، ب les bracelets، ب le collier، بال تاع الشعر، تاع la tête، bijoux de tête، كلش اللبسه مكموله vraiment. شوفوا فيها اللباس، فيها هادي ما نعرف سميتو ديالكم نتوما تعرفوا كاع داكشي، الفوطه، فيها كلشي. زعما كاينه نحط لكم غير انا قصيرة البنات، ولكن راه كاين الطوالات، انايا قصيرة وجبتها مع الطالون هذا. غنقول لكم شوفوا le modèle لور ماشي على ال détail. Voilà هادشي اللي كاين. Voilà انا ما شفتهاش عند الكافات الاخرين، اول مرة كنشوفها عندكم نتوما. ما نعرف، المهم حنا جبناهم من الجزائر، جبتهم من الجزائرية هي. Voilà جاو جزائر جزائر. اكدي واش من الجزائر. انا يا نهار جاو جزائر من عندكم هذه، ولكن ديالكم. Voilà انا كيعجبوني بصراحة واعرين. جاو عندك انت لباسه واش. شكرا شكرا، ربي يخليك، vraiment واعرين تجي اللبسه ديالهم واعرين. Voilà البنات اللي بغات تدخل غادي نطاقي لكم كلش. يلا هضروا. الناس الزينين، هذه معكم الروينه في الكوزينة. راه كما كتشوفوا نصيره في تيك توك، راه في الواقع احسن من التيك توك، ما شاء الله الجمال. شكرا. زوينة ما شاء الله، قلبها زوين. شكرا. تحياتي، والله الا زوينة على التيك توك. شكرا، نتوما اللي كتعرضوني وتعطوني الاهمية. الله يحفظك الحبيبة ديالي. شكرا، انا كنقول لهم غير شكرا بزاف كاع.